والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام عليك الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آله وصحبه الصلاة والسلام يلا حج يلا يا شيخ يا سيد